السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نهار جديد وفيديو جديد. اش غنقول لكم دابا؟ راه تقريبا 12 فايته 12 ومن الصباح وانا كنقول نصور هذا الفيديو باش نشارك معكم واحد مهم، واحد واحد لاستيوس جربته وفريمون عجبني وبغيت نشاركه معكم. غنبدا لكم من اول حاجه كنديروها عاد حتى نوصلوا لديك ديك لاستيوس اللي قلت لكم غنشارك معكم اليوم ان شاء الله. بالنسبه اللي بغى ينقص شويه من المسامات اللي واسعين، بالنسبه اللي باغي يزيد شويه في هكا في الحنيكات، اللي باغي ينقص من التجاعيد. المهم هاد لاستيوس هذا اللي كنهضر لكم عليه، اللي هو هذا هاد اللعيبه هكا ديال السيليكون اللي فريمون زوينه بزاف. المهم غنهضر لكم عليها. غنبدا معكم روتين اللي كندير ديما، ماشي ديما كندير نفس الروتين، مي كنحاول ماكسيموم انني نبقى غادي عليه واحد المده هكا، واخا بعض المرات دي فوا كنزابي، ولكن مهم سانوبيش راه حنا كنقضيو الغرض. المهم غنبدا لكم اول حاجه كنديروها بالنسبه للبشره ديال الوجه. اول حاجه كنديروها هي كننظفوا ديك البشره ديال الوجه تنظيف عميق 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 عميق. كتاخذوا هكا البغوص اللي كتغسلوا بها، راه كتكون ديك البغوص ديال 13 درهم بحال هكا، رطبه بحال هي السي ديالها بحال فوريو، مي هي غير جديده ديال السيليكون، فريمون زوينه كتنيطوي الوجه ديال بصح. كتاخذوا معها شي جيل هكا ديال الوجه. المهم اللي كتستعملوا نتوما، انا اكطوالمون كنستعمل واحد ديال ايف روشي، فريمون زوين، ديال الزيتون، غزال كتحسوا لابو ديالكم تنقات، فريمون تنقات. حاولوا ديروا شي بخار ديال بخار الوجه باش يتحلوا المسامات. وإلا قدرتوا تاخذوا هاد لاباراي، هاد الديرماساكشن هذيك تخديتها من شيين، فريمون كود كور وخطيره. كتنقيو بها الوجه، كتحيدوا بها لي بوين نوار. المهم كتنقى لكم الوجه مزيان. هذه غديروها كتستعملوها مره في الشهر بحال هكا باش لابو ديالكم ما تطرخاش. هذه كنصحكم بها، راه زوينه، والثمن ديالها داير شي 80 درهم 90 درهم. المهم غنخلي لكم اللين ديالها في الديسكريبسيون ان شاء الله. ملي كنقيو الوجه مزيان كناخذوا هاد الزيت، هاد الزيت بحال هاد الزيت ديال بذور العنب، راه فريمون خطيره. هانتوما شوفوا مزايا ديال هاد التجميليه، مزيانه التجاعيد، مزيانه الشيخوخه، مزيانه كتجدد البشره، كترمم البشره، مزيانه حتى الشعر. فريمون زوين هاد الزيت، من اول استعمال غتحسوا بها كيفاش كترطب البشره. اش نقول لكم، فريمون من اول مره استعملتها حسيت بلا بو ديالي هكا البشره ديالي رطبه. غير جربوها وانتم غادي تشوفوا. كناخذوا هاد الزيت هادي كندهنوها على الوجه كامل، وكناخذوا هاد العجاب هذا. هذه راه كناخذوها من لي بارفيومري ولا المهم انا خديتها من درب السلطان. كاين واحد لي بارفيومري في درب السلطان، غتلقاوهم حاطينها حيت ولات اش نقول لكم، ولات دوموندي بزاف، ولات موجوده بزاف، وعندها صيت بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي. فيها جوج ديال لي طاي، فيها هاد الطاي هذا وواحد الطاي صغيور. المهم هذه كيديروا بها الحجامه للوجه، ماشي ديك الحجامه اللي كتعرفوا انها يخرج الدم ولا بحال هكا، لا، كتحطيها على البلاصه وكتابسوربي، كتخليها واحد المده. او ميم طون كيديروا بها مساج وكيجبدوا بها الوجه. هذه خطيره للوجه، وكتخرج هذوك، الا بغيتي تخرجي الحنيكات راه كتعاون بزاف ان دوك الحنيكات ديالك كيتنفخوا، وحتى دوك المسامات كتحسي بهم كيبداو يتسدوا. كديروا كتابليكيو هذا الزيت هذه ديال بذور العنب وكتبداو تجبدوا بحال ما هكا. غنوريكم الطريقه. غندير في يدي. النصيحه اللي كنصحكم ما تستعملوهاش ديريكتومون على لابو ديالكم، حقاش غادي دير لكم مزروقيه. دونك كتشدوها هكا على الوجه ديالكم، كتجمعوا وكتبداو ديروا بحال هكا، كتجمعوا وكتبداو تجروا.
بحال هكا كتجمعوا وتبداو تجروا. كتبقى راه هي ديجا كتبقى شاده. المهم نتوما كتجمعوا حيت هاد لابو هنايا ماشي بحال ديال الوجه، كتجمعوا بحال هكا وكتبقاو تجروا هكا، كتبقاو تجروا فريمون زوينه. كديروها الحنيكه ديالكم، كديروها الجبهه ديالكم كونديسيون انكم ديروا معها سوا زيت بودون العنب سوا زيت السمسم اللي لقيتوه استعملوه. كتابليكيو الزيت كتبداو ديروا دوك الحركات من نعطيو مثال ان هذا هو الفيزاج ديالكم. كتجيو من جهه من حدا النيف ديالكم كتوركوا وكتبقاو كتجر لكم الجد وكتجروا بحال هكا وكتعاودوا ثاني تهبطوا لتحت وتوركوا وتطلعوا الفوق وانتم هكا طالعين. كتجيو جهه اخرى كتوركوا كتطلعوا كتوركوا وكتطلعوا. المهم كتبقاو تابليكيو فيها، راه كتبداو تحسوا بالحناك ديالكم بحال كتطلعهم ديك الحموريه كيتنفخوا شويه مره على مره. هي المهم من اول اسبوع كتبدا تبان لكم النتيجه. غير ما تنساوش تابليكيو الزيت ديال بودون العنب وزيت الزنجلان. حاجه اخرى اللي غنهضر لكم عليها اللي فريمون عجبتني بزاف وما عمرني انا قلت غادي نجرب نستعملها، ولكن ان فوا جربتها ما بقيتش كنستغنى عليها نهائيا. هاد ما عرفتش شنو كيسميوه، هاد الكيتور الصغير هكا، ماشي كيتور، هاد المميز هذا هكا موس ولا ما عرفتش شنو السميه ديالو. فريمون خطير البنات، خطير. كينقي الوجه بواحد الطريقه غزاله. انا ما عمري ما كانت عندي ليدي انني ما نقي وجهي من دوك الزغيبات الصغارين. ما كنتسوقش ليهم صافي، نخليهم عادي متعايشه معاهم عادي، مع اني عندي هكا بلايص اللي فيهم هذوك الزغيبات الرقاقين. ولكن مني جربت هذا ديال شين، هذا غير عطاتو لي عزيزه كانت واخده واحد الباك وعطاتني هذا وقلت غادي نجربه. المهم هذا كيفاش كتستعملوه، كتابليكيو لالويفيرا ولا اي جل عندكم ولا كريم ولا مهم اللي نتوما كتستعملوه دابيتود. المهم انا كنستعمل لالويفيرا حيت فريمون زوينه حتى هي وكترطب الوجه وكتحسوا بواحد لا فريشور ملي كديروا الالويفيرا لوجهكم. فريمون خطيره بزاف. المهم كتابليكيو الالويفيرا على الوجه كامل، على الجبهه، على الحنيكات، على هكا فين كاين عندكم دوك لي باط من جناب، صوف الدوره ديال الفم ما تقيسوهاش نهائيا، حيت اون فوا تقيسوها بهذا الموس هذا راه كتزرق. دونك ديك الدوره ديال الفم ما تقيسوهاش. غدوروا على الجبهه ديالكم، على هكا الجناب ديال الحجبان ديالكم، فوق من الحجبان ديالكم، بغيتو ديروا تحت من الحجبان تقدروا ديروها، الحنيكات. المهم راه كتلقاو راسك راه كتنقي بواحد الطريقه البنات والله العظيم الا فنه. انا اول مره كنستعمل دابا ثاني مره كنستعملو فريمون. ما بقيتش اش نقول لكم، غتبقى عندي ديما ابجود ديال انني نقي به وجهي، حيت فريمون كينقي الوجه بواحد الطريقه اللي فريمون واو. كنت كنشوف هكا دي يوتيوبرز وكنشوف في الانستغرام وهذا كيستعملوه، ولكن ما عمرني ما قلت في بالي انني نستعمله. ولكن ملي جربته راه فريمون خطير. حاجه اخرى اللي بغيت نشكرها لكم اللي هو هاد ايفولوديرم، هاد الماسك ديال الطين الابيض اللي كنت خديت من بيم وكنت شاركته معكم. فريمون البنات خطير. كيرطب الوجه، كينقي الوجه. كتبداو تحسوا بواحد لا ديفيرونس ملي كتستعملوه من اول مره، كتحسوا بلا ديفيرونس. كانوا عندي دي طاش وبداو كيغبروا هذا. وعندك حتى ليكرون ديال نيفيا حتى هي فريمون توب دو توب، خطيره. كتبداو تستعملوها غير تفوتوا ديك السيمانه الاولى بحال هكا، كتحسوا بلابو ديالكم كتبدا تنقى فريمون، كتبدا تنقى. هذا الكريم هذا ايدغاتون ديال ميكسا فريمون زوين. عندي هذا وعندي داك الحليب راه هو كيفين مخبي، كنستعملو وكتعجبني بزاف ميكسا. حيت اش غنقول لكم، هذا الكريم هذا عنده واحد ليدغاتاسيون اللي فريمون زوينه بزاف. صافي هادو هما الحويجات اللي بغيت نشاركهم معكم. وبالنسبه لهذا الماسك انا مع هاد الصابونه هذه ديال الرجال ديال اوريفلام، انا عمرني ما استعملتها. ولكن كيقولوا لي عندها فيدباك زوين، حقاش تقدري ديريها مع لي ماسك اللي كديري لوجهك، كتحكيها هكا مع لي ماسك
كيقولوا بانها كتصفي الوجه. عمرني ما استعملتها، مي ان فوا نستعملها ونجربها غنعطيكم الفيدباك ديالها ان شاء الله باش نتوما تجربوها، علاش لا. المهم هذا هو الروتين اللي قلت لكم اللي بغيت نشارك معكم. كنصحكم بهاد التويشيه هاد اللعيباتيكه هذه فريمون زوينه. جربتها 2 مرات وحسيت كتبداي تحسي شويه بلا ديفيرونس. وهاد الزيت ديال بذور العنب غزاله غزاله غزاله، استعملوها لوجهكم وشعركم، راه هي غزاله. اذا مشيتوا لي بارافارماسي راه كتباع ب 27 درهم، 27 درهم ما غتفوتش 30 درهم. وهاد هاد العيباتيكه هذه راه كدير 13 درهم، كدير 13 درهم. المهم راه هذا هو الثمن ديالها المتعارف عليه، 13 درهم. وفريمون زوينه المسامات، كتجبد البشره، كتعطي فوليوم فريمون زوينه، كتعطي فوليوم زوين. غير جربوها. انا ان شاء الله بروشينمون غادي نوريكم الريزولطا ديالها. المهم كنتمنى ما بغيتش نطول عليكم اكثر. غادي نهضر لكم على دي برودوي اخرين اللي كنت استعملتهم، هما كاينين هنايا كنت استعملتهم، ونعطيكم الراي ديالي فيهم ونعطيكم الفيدباك ديالي عليهم. المهم نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. كما العاده غنبسري عليكم تاني، اللي ما مشتركش في القناه يشترك، يفعل الجرس باش يوصلوا الجديد، وما تنساوش توركوا على هذاك اللايك باش نعرف ان الفيديو عجبكم. نتلاقاو فيديو جاي وبسلام عليكم.